الله الرحمن الرحيم. نهضر اول حاجة نهضر على l'accueil. ما مانيش كيما peut-être اللي جازو هنايا هضروا حوايج ماشي ملاح، ما نجمش نهضر في بلادي حاجة ماشي مليحة parce que même وهران c'est بلادي، c'est l'Algérie. الحمد لله دخلنا لاباس علينا، لعبنا ماتش لاباس علينا، وانا خارجين لاباس علينا. هذه باش ما نزيدوش كلام واحد اخر الناس تطول قدامنا، لا، il faut parler la vérité. Mais اليوم كاينه حاجة هما c'est pas انا كاين واحد صحفي صريح صريح. اليوم الحاكم دار واش يحب، هذه واش حب دار، ما جبتش لا بصراحة. Première mi-temps y a corner، y a deux fois penalty هكذايا ما يسيفليش. Après le moment fort ديالهم شوية كنا à 10 ونخرج joueur، كنا à 10، ils ont marqué le but هذا. Deuxième mi-temps حاولنا باش نعدلوا النتيجة. الحال عندنا نقولوا la ligne médiane حتى ال côté تاع l'MCO ما نجمناش نسجلو، peut-être وقيلا deux occasions كنا نجمو نكونوا في ال carré تاع 18 ماتر نجمو نعدلو النتيجة، ما عدلناش. Mais toujours الحظوظ قائمة تاع نقول même ولا l'MCO اليوم داروا match nul ولا داروا 9 points في اللعب تاع ماتش. اليوم ما نقولش اليوم لحد الان مازال كاينه واحدة équipe واحدة اللي راهي سقطت، يعني mathématiquement سقطت، الاخرين كاع عندهم حظوظ. اليوم حنا مازالنا اربع مقابلات و les autres équipes مازالهم ثلاثة، با l'USMA مازالهم خمسة، je crois عندهم match retard معانا و match retard مع السياسي. نقول بلي المقابلة هذه شفنا كلش الا كره قدم ما شفناهاش. يعني j'aime pas بصراحة، انا ماذا بيا arbitre يغلط، c'est normal، l'arbitre راهو كيما حنا مدربين ولا لاعبين يغلطوا sur le terrain، c'est normal يغلط، يجي يدير passe ولا مانيش عارف un entraîneur يجي يدير changement يغلط ولا، والحاكم كي يغلط sans faire attention معليش. شفنا رانا ما نقولش اني لاعب football شوية شوية نعرف qu'est-ce que ça veut dire l'arbitrage، qu'est-ce que ça l'arbitrage. ايش الناس تأول بزاف، والماتش هذا رجعوه حياة وموت. كاش منها match football، il reste toujours match football. اليوم l'MCO ربحوا، مبروك عليهم، هذا ما كان حتى مشكل. حنا رانا انا بروح رياضية عالية، ما عندي حتى مشكل مع واحد. Mais اليوم ما لقيتوش حاجة وما سقسيتونيش على حاجة. انا عندي entraîneur معايا، انا عندي entraîneur معايا. ها عندها شيباني تاعهم. لا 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 لا، شيباني ça fait longtemps. علاش الناس كاين بعض الناس اللي تأول، كاين الناس هذا قراب ليه أول. كاين هنا un journaliste اللي يكتب في الفيسبوك، ما نقولش اسمه هو يعرف روحه، لحد من قال لهم هنا، قال لهم راهو كان مع الوفد تاع l'USMA، حدوك هذاك المساعد كان مع الوفد تاع l'USMA dimanche اللي فات قبل ما يلعبوا مع l'USMA. عيب، حرام حرام. ما نقولش انا لعاب ولا مانيش عارف تاع فريق واحد اخر يقول باللي او قال لكم كذا وكذا حدو مولاي. علاش تجر؟ انا حاضر في ماتش، علاش تجر على الناس؟ علاش دير الكره تاع les supporters تاع l'MCO؟ يا ودي وهران grande ville يا صاحبي، الناس متثقفين هنا، الناس عندهم ثقافة تاع كره قدم هنا. بصح انت ب l'écrit ديالك تغلط الناس، ب les paroles ديالك في التليفون تعيط هنا تغلط الناس. علاش المنكر؟ على ديال المقابلة تاع كره قدم، على جال المقابلة تاع كره قدم كان ينجم يجي لهنايا يخرج برا يطيح مع ناس مساكن، بالك واحد ما يكونش غلطوه الناس، بالك تصرا حاجة ما يقدر ربي، مانيش عارف واش يصرا. علاش نكونوا الحقد بيناتنا حنا الجزائريين؟ علاش؟ انا ça fait mal au cœur اللي جازو هنا في الطاولة، انتم على بالكم كاع les entraîneurs اللي جازو هنا واش قالوا، بلا ما نقول. كاين اللي يهضر كلمة ما راح، كاين اللي يهضر كلمة انا ما دور، انا ما نهضرش كلمة، راني نهضر عادي normal normal راني نهضر. بصح باش تهضر على الناس بالغلط، تهضر على الناس بالغلط. انا راني مدرب، نهار الخميس نلعب contre اتحاد العاصمة، ما نروحش. عطيوني الجواب، عطيوني. عطيوني جواب. هذيك شهادة زور اللي قالوه في مولاي على بالنا بلي شهادة زور. شهادة زور عيب، حرام حرام يا جماعة، حرام حرام. mais عنده بابا هنا شحال هو مرمي في l'hôpital هنايا، مرمي هنايا مقطع له رجلو، باباه ما ينجمش يتخبى باش يجي يشوفوه. حرام عيب يا ناس. الناس رانا خلاص نطلعوا المستوى، كرة قدم مستوى، ما كاينش مشكل، كاش مشكل على l'MCO كراني هبطوا 2008 عاودوا طلعوا ايه ولا لا؟ لا الصيف هبطوا داو كاس افريقيا، لا لا وراه المشكل. اتحاد العاصمة هبطت، نصر الحسين داي هبطت.